السلام عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتوما الصحيحة؟ دايرين مع شي حرارة؟ كنتمنى تكونوا في احلى الاوقات ديالكم وتكونوا مرتاحين وسعداء. اليوم عندنا واحد الفيديو جديد، vlog ديال العروسة. هنا يلاه بديت درت لهم داك السميات في البيضات. هادي كاين هاد القاعدة، كاين اللي كيديرها كاين اللي ما كيديرهاش، ماشي ضرورية. كاين اللي كيدير هاد الشيء ديال البيض كيكتب فيه سميت العروسة والعريس. هادشي تبارك الله من التقاليد ديالنا المغربية، راكم عارفين عندنا التقاليد ما شاء الله مزيونه. انا نكتب السمية ديال العريس، هنا نكتب السمية ديال العروسة فاطمة الزهراء، الله يسخر ليها نكمل عليها بالخير. الله يفرحكم ويفرح كل وحده باش كتمنى يا رب العالمين. تبارك الله، عرفتي ديك النهار ديال هاد ال vlog ديال العروسة، عرفتي الحرارة الموت الصاد، مع ذلك اجواء دازت زوينة ما شاء الله، الحمد لله على كل حال. يعني بديت لهم بالبيضات هما الاولى، عاد يلاه بديت لها عاد نبدا نقش العروسة. يلا ساليت صافي، قديت لها الطبيله ديالها عاودتها لها. شوف ما شاء الله كيجيو مزيونين، الله يكمل عليهم بالخير، الله يسخر قبل الجميع. هنا يلا كنت بديت لها رجلين وعاد كملت لها اليدين، اختارت النقش الفاسي العامر. درت لها شي شوية ديال البريو. هنا رجليها كانوا كملتهم لها هما الاولى وكانوا يلبسوا. جاو تبارك الله ما شاء الله مزيونين، الله يكمل عليها بالخير ويسخر لها. تبارك الله واحد العائلة، واحد العروسة مزيانه، عائلتهم متفاهمين وضحوكيين، الله يسخر ليهم. هنا صافي كنا سالت لها اليدين، وجينا هنايا كنسقيو لها الحنة باتاي وسنيده، كل واحد شنو كيدير. كاين اللي كيدير السكر ومزهر واتاي، وكاين اللي كيدير نسكافيه واتاي وكيسقي. انا كنستعمل غير اتاي وسنيده، صراحة كتطلع ما شاء الله اللون غزال غامق فن. هذه القصة ديالها كانت دارت واحد القصة بسيطة، داكشي ديال الطرز. درت واحد ليزر هكا وحطات لي قلب السكر وكرطون حليب كتر خيرها. هنايا خواتات العروسة تا هما داروا صبيع. دازت عشية غزاله معاهم وناشطين تبارك الله عليهم. الله يفرح كل وحده ويسهل على كل واحد وعقبال بنية المسلمين. وهنا من بعد ما سالينا الحنة، نتوما مالين الخير كبروا بينا، حطوا تبارك الله الطبيله ديالهم ما شاء الله عليهم. واخا داكشي بسيط تبارك الله متيول ومقاد، زعما غير واخا حاجة بسيطة حاجة بسيطة كيفرح هذا كيخلق الجو، ماشي ضروري تكون شي حاجة واو باش عاد بنادم يدير شي حاجة زعما لي spéciale. قوة ما تبارك الله داكشي اللي حطو الطبلة ما عمرت ما لقيناش فين نحطوها، البغريات تبارك الله المسمن الطبلة ما قداتهمش. وما تنساوش هاد الفيديو، ما تنساوش تبارطاجيو وتكتبوا لي في التعاليق، وكنشكر المشتركين الجدد والقدام، كنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم. ما تنساوش ديروا لايك الفيديو وتعليق. شكرا بزاف للتفاعل ديالكم. ونخليكم مع الصور ديال العشية ديال الحنة ديال العروسة. ما تنساوش تقولوا الاراء ديالكم وتعطيونا الراي ديالكم في الزويقات وفي العشية كي دازت، واش عجباتكم ولا لا. وبالسلامة عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله يكون جديد. وما تنساوش تشتركوا باش يوصلكم كل جديد في القناة ديالي. شكرا للجميع.